السلام عليكم، اهلا وسهلا بنات. فيديو جديد في المحل ديال باكيرو باش نعرف لكم بالضبط فين جا. هادي البنات بحال اللي طالعين من عين قطيوط راس مصلى. ها هو المحل كيف ما كتشوفوه، هذا المحل الاولاني. وفي هذا الفيديو نيت غادي نوريكم المحل الاخر اللي كاين في شارع الحرية. ها هو فين هو في شارع الحرية كيف ما كتشوفوا حدا البنكه. غادي ندخلوا نعملوا الجولة ديالنا. كيف ما كتشوفوا البنات غادي نبدا هنا مع التصنيدلات هادو، هاد التحف هادو الصراحة مزيونين وخفافين وكيحمقوا. بالنسبة للناس اللي كيعجبهم الحاجة plat يعني حانيه، كاين هادو عاليين عاوتاني حتى هما خفيفين، السميله مزيونه البنات وكتمشيو مشيه مرتاحة. انا déjà خديت من هنايا بطبيعة الحال نتوما عارفين. شوفوا باش تعرفوا انا غير كنوريكم، انا راه ما كاين لا اشهار ولا والو، كاينه حاجة مزيونه كنوريها للمتابعين ديالي وبثمن مناسب. بالنسبة لهاد الشنيكلات البنات ابتداء من 200 درهم وكاينه ديال 250 درهم بطبيعة الحال. كيف ما قلت لكم راه شفتوا في المحل عاملين 50% ديال التخفيضات. كاينه عاوتاني هاد الشنيكله هادي مزيونه، هادي ديال بغيتي ديال ماماك ولا شي مرا هكذا صاحبتك كبيرة عليك اولا، المهم شي واحد اللي كيعجبو يلبس الحاجة مرتاحة هيدا، وفي نفس الوقت حاجة moderne ماشي زعما نيتك. نتوما كتشوفوا. المهم الساعة قولوا الراي ديالكم في التعليق. نتمنى الفيديو يعجبكم وتشجعونا باش نبقاو نحط لكم مرة مرة هادي حاجة مزيونه، هميزات مزيونين. واخا نتوما كتشوفوا يعني كاين الحاجات حنين، كاين العالين، كاين المهم اللي حبيتو نتوما. راه ما صورتش كلشي لان المحل كانوا فيه الناس شوية كتجي ناقصه. هادو اللي هنا في هاد من تحت هادو كاملين ب 120 درهم البنات، هادو عاملين فيهم ال solde 120 درهم. كاينين وحدين اخرين ب 150 درهم بحال اللي صورت لكم في ديك ال marron chocolat، هذاك مزيون، هذاك 150 درهم. نتوما غادي تشوفوا، غادي تبان معايا هنا في الفيديو. هذيك المورايه فين هذيك 150 درهم، ولكن الشكل ديالها مزيون. وكيف ما قلت كتاخذوا الحاجة ما كتجبروش في الدنيا كاملة مجلطه بها كلشي، يعني لابس بحالكم. كاين عاوتاني هذه اللي غنهز دابا مزيونه خفيفة، عرفتي بحال هذوك اللي كنشريوهم médical بحال هكداك. كاين عاوتاني هاد les sabots هذا تا هو مزيون. هذا البنات راه ماشي تشوفوا اذا جاوكم لا سخون، راه يعني سميتو بارد، يعني متشكوك، يعني كيتنفسوا الرجيلات ديالكم. المهم صراحة عندهم حاجات مزيونين وكيف ما قلت بثمن مناسب. نتمنى الفيديو يعجبكم، ولا عجبكم الفيديو شجعونا بواحد like واحد تعليق مزيون، ونزيد كل مرة في ما نجبر شي ميزة مزيونه ولا شي محل عنده اثمنه مناسبة وال qualité مزيونه نصور لكم. مع السلامة.